اكو فد واحد مرته معشيته فاصوليا. بيكم؟ عادي. انت ايش فاصوليا؟ وبالشكل مو ورا العشا شنو؟ ايه، وبصل. ايوه. ولا ثوم. مغطيته بالحاف ونايمه. مع شو؟ اشتغل عنده شغل بالليل. زين هذا. اكو فد شيء اشتغل عنده بالليل. قام يعزف بوق بالليل. شلون؟ ايه، فقالت له، فزت بالليل على صوت قوي من هاي الاصوات. هو شنو بوك؟ ايه. شنو يعني؟ المهم يعني قالت له شنو هذا الصوت؟ قال شو القضية؟ الشركة تودي لي مسجات. قالت له هذا خامس message من السادس، شو القضية؟ ايش فيك؟ هسه الشركة تودي لك هاي الريحة شنو؟ قال يمكن ال SIM card عطل.